يمكن هي اكبر درجه الحب، ويمكن هي يعني هي اللي كتخلي الاساس، هي اللي كتخلي الاساس ديال الحياة الزوجية استمر. الحب. وبدليل ان يعني الاباء ديالنا والاجداد ديالنا ما كانوا كيعرفوا لا حب لا والو. كاين اللي يعني داك الزواج القديم راكم عارفين كل شيء، وكانت علاقتهم يعني ما شاء الله، وكانت النية والصفة بيناتهم والحب من بعد تكون بيناتهم وكل شيء، ماشي بحال دابا الحب والغرام وملي ما كيكملوش حتى اسبوع وكيتفارقوا. وعليكم السلام ورحمة الله. المدير. فعلا كانت زوينة، كانت فيها النية والصفا، كانوا فيها شي حوايج خايبين وكانوا شي حوايج زوينين، ولكن داكشي الزوين اكثر من الخايب. فعلا كان الزمن الجميل اللي كنتميو ليه حنا، نيت حتى انا كنتمي ليه، الزمن الجميل. دابا الفرص موجودة اكثر من شحال هادي وما باغينش يخدموا. فعلا تماما المدير، فعلا. نتمناو يا ربي الله ييسر ليهم. هذاك الشيء اللي كنتمناو ليهم، باغيين ليهم غير الخير هذوك وليداتنا. وقال لك حتى حد ما كتبغي يكون حسن منك الا ولادك، وحنا كنبغيو حتى لولاد الناس يكونوا حسن منا، ما كاينش مشكل. هذوك وليداتنا، وليدات المغرب، ولاد الناس، راه ولادنا هذوك، لانهم هما اللي غيهزوا هاد البلاد. مساء النور أستاذة سارة، أهلا وسهلا. كيف حالك أختي؟ لاباس عليك؟ نتمنىك تكوني على خير وبخير. تماما، وليدات المغرب من طنجة حتى للقويرة كلهم ولادنا وكنفتخروا بيهم. الله يرفع مقامك أستاذتي، بارك الله فيك. الفخر لي سعادة المدير. الشكر لك حتى نتايا، والله كنشكرك على هذا الحضور الكبير ديالك وعلى المشاركة ديالك اللي في المستوى، جزاك الله خيرا. يلا le partage les j'aime باش ال live ما ينزلش لينا. الحمد لله المرأة المغربية جامعة شاملة، هي ربة بيت، هي مثقفة، هي خياطة، هي طباخة، هي كلشي، كلشي فيها والله العظيم. أما دوك الأخرينات اللي كيشوهوا البلاد والعباد لا ينتمون لنا، ما كينتميوش لينا وما كيشرفوناش. وما كيمثلوناش. ابدا لا، ما فيك شك المدير، والله ما فيك شك. واش غير داير هاد اللقب ديال المدير ولا انت مدير نيت في شي مؤسسة ولا شي حاجة؟ الا جات على خاطرك تعرفنا المدير، راه شحال هادي انت من القدام اللي كنتي كتدير ليا، يعني هكا كتشارك معايا في les lives، باقا كنعقل راه شي 3 سنين هادي. هو مزيان، خليه تماك بلاته زوينة. زوينة، طاقة ايجابية. طاقة ايجابية، خليه يضربنا على الشعا. وصافي، وتستاهل، مالك مدير بافكارك ومدير بعقليتك، مدير باخلاقك. هذا هو المدير. راه كاين اللي مدير وماشي مدير، والله مدير هو ما يستحقش كاع داك الاسم كاع ولا ديك المهنة. مرحبا بك، والله لا مرحبا، شرفتينا. كتخدم في مؤسسات، يعني في التعليم؟ في التعليم، مرحبا. انا كي عندي بزاف رجال التعليم، سبحان الله، الطاقة ديالي كتجذب ليا غير رجال التعليم ونساء التعليم، la plupart، اغلبية. مرحبا. متشرفين سيدي، متشرفين، تشرفنا بمعرفتك. تبارك الله ما شاء الله، إذا عندك دراية بهاد المواضيع، الجمعيات ما شاء الله. موفق، كنتمناو لك التوفيق في هذا المجال ديالك، وكنستافدوا منك حتى حنا. دخلتي نورتي لنا هذا ال live، يعني مستوى زوين، اسلوب زوين، هادشي اللي كنبغي انايا مع من نتحاور. الحمد لله، جزائرية مغربية، أهلا وسهلا حبيبتي، كيف حالك؟ لاباس عليك؟ نتمنىك تكوني على خير. أهلا وسهلا لاله فتيحة، كي دايرة؟ بخير، لاباس عليك؟ هانية؟ نتمنىك تكوني بألف خير. الحمد لله، والله إلا راه قلتها لهم في الأول ديال ال live، حنا فرحانين والله العظيم، وكنطلبوا من الله سبحانه وتعالى يعطينا المزيد. اللهم غيثا نافعا، اللهم غيثا نافعا. والله إلا حنا فرحانين فتيحة، أقسم بالله، الحمد لله. يلا partagez les j'aime باش ما ينزلش لينا ال live. اصلا حنا غير بعضياتنا دابا كندردشو، الناس ما داخلينش بزاف بما سالا الماتش. الناس كلشي داخل كيتفرج في الماتش، يعني ما كاينش الناس داخلين بزاف. معليش، حنا بعضياتنا غنخلقوا جو ونناقشوا تماما. غير الناس اللي كاينين يديروا ال live ويديروا j'aime ويديروا partage وراه غادي يطلع. دابا انا ما بغيتش يعني نحبس ال live، ما حيت عطيتكم يعني كلمة ان غنبقى نديرو دائما الجمعة والاثنين باذن الله تعالى. ايوا قلت ندخل، انا عارفه ما غيكونوش الناس، ولكن معليش ماشي مشكل. ديما مغرب، ديما مغرب. مغاربة حتى الموت. وعليكم السلام ورحمة الله سي جمال، اهلا وسهلا. لا لا لا، تا هذيك ما معناش. لا، تا هذيك ما بغينا. الخير في بلادنا ان شاء الله القدام. الحمد لله، بارك الله فيك، لا يخطيك. وانت مزيان؟ كي درتي مع هاد الشتيوه اللي فرحانين بيها وهاد البرد اللي نزل؟ اللهم لك الحمد. شكرا فاتحة على ال partage، وشكرا على الناس كاملين اللي كي partager واللي كي يديروا les j'aime باش ال live ما ينزلش. ايوا اللهم لك الحمد سي جمال، هادشي اللي بغينا. بلادي يا زين البلدان. نعمان الحلوق. شكرا جزائرية مغربيه، شكرا حبيبتي، شكرا pour le partage باش ال live يطلع. الله يجازيكم بخير. بما دخلوا الاخوان صحاب الكره، عشاق الكره، راه ما كيتفرجوا. Partage، partage، j'aime، partager، j'aime، partager، j'aime. سير عقلتي على هذاك. Oui، انا من الناس اللي عزيز عليهم يعني نعمان الحلو، فنان يعني في المستوى ومثقف، اقسم بالله كلماته راقية بحالو. صراحة وكيعجبني الفن ديالو، ماشي بحال هادشي اللي ولا دابا، كلمات ساقطه ومستوى هابط يعني ما كيشرفوناش نهائيا. واش عقلتي على ديك الدار المدينة القديمة؟ عرف يعني هذاك السيد دار التاريخ ديال المملكة المغربية، والله عرف بزاف المدن، عرف بالثقافة المغربية، عرف يعني عنده واحد الدور كبير داروا من بعد غادا تعرفوه بالنسبة للشباب. بنزار حياك الله، حياك الله أخي الكريم. كنتي كتبعني بزاف، انا عاقلة عليك المدير، السي المدير، عاقلة عليك مزيان والله. هذا الاسم بالضبط بقيت عاقلة عليه لان كنتي بحال هكا كنتي كتحاور معايا بزاف. شكرا ليك والله من القلب. فعلا سندس والله الناس اللي الرقي والوعي في عقولهم واللي داك العمل ديالهم ولا الفن ديالهم تيخرج من قلوبهم، تيكونوا صادقين، كيوصل. كوني على يقين والله داكشي كيوصل للناس، كيوصل للناس مباشرة وبدون استئذان، كيوصل للناس صدق. ماشي بحال واحد كيدير شي حاجة يا اما طامع في فلوس ولا غير دايرها باش يعني يدير المشاهدات. عرفت فعلا والله. واحد السيد يعني كنعرفوه. مرحبا، دير وما درتيش ليا باش تطلع، يلا دير باش الا بغيتي نطلعك. مرحبا. مدير. ها؟ لا. درت لك يعني invitation باش تطلع المدير، يلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرف كبير لينا من اللي طلعنا معاك انت بعدا اصلا في ال live. راه كنتبعوا الفيديو ديالك بزاف، واحد الفيديو ديالك الصراحة تقال راقيين بزاف والاحترام، الصراحة تقال لا اله الا الله وحده لا شريك له. هذا الشيء اللي نقول، هذه هي الكلمة اللي نقول في حقك. لا، غتقول اكثر. ولا اله الا الله محمد رسول الله. صراحة تقال بارك الله فيك، الله يخليك. الله يحفظكم، الله يكبر بكم. شرف لينا، شرف لينا والمراة المغربيه، واحتراماتي لك بزاف والتقدير لكل امراة مغربية وداخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. ماشي انا غير قلت حيت كنشوفوا راه ماشي راه الانسان العمل ديالو اللي كيشهد عليه هو شنو كيدير في الحياة ديالو. كيدير هو هذا الانسان، كيدير هذا الانسان، راه كتشوفو انت كيدير هو كيدير هو ما غادي ما كاين محكم مجتمع كيحكم عليك، مجتمع قبل ما تحكم انت على راسك كيشوفك انت كيدير، كدير التصرفات ديالك، كيدير انت كتقول واحد الكلمة. فعلا. كتقول واحد الكلمة راقيه، ماشي كتقول شي هضره اللي هي خارجه على الموضوع ولا حاجه، كتقول الوعي الانسان باش يوعى. وشكرا لك بزاف، حق قال كنشكرك. انا ما بليا ما نقول كثير داكشي اللي نقول في حقك، انما الكمال لله تبارك وتعالى. والله الا اخجلت تواضعي، وانا اللي كنشكرك بزاف وشرفتيني. الله يحفظك والله. وشهادة اعتز بها من اخ كريم. بارك الله فيك. شهادة اعتز بها والله العظيم. لا، ماشي انا قلت لك هاد الهضرة غير انا قلت لك هاد الهضرة من اعماق قلبي، كنحس بالقلب ديالي شنو كنخرج من قلبي. انا عيت، انا عارف شنو كنقول، ماشي عاسر كنهتهت ولا، حيت انا سير كنهضر. لا، ما فيكش. كنهضر مع واحد، انا كنهضر مع واحد المراة شامخة الجبال، كي قلتي الجبال الراسيه، ماشي كتهضر مع راك عرفتي راه قدام من واقف، سير كتهضر مع واحد المراة راقية الجبال شامخه، مع من كتهضر، ماشي كتهضر. العفو العفو، هذا الكلام كبير عليا، الكلام كبير عليا والله. العفو. احترامتي لكل امراة مغربية داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن اللي كتقدر اي واحد كتعطيه وقته شنو كيخرج هو السير كيقول شي هضره ولا سير كيقدم ولا هادشي اللي كاين. وتبارك الله عليك والله يحفظك والله يكبر بك وشكرا لك. وبارك الله فيك والله يخطيك، وشكرا بزاف نورتي هذا ال live وشرفتيني بالكلمات الجميلة والراقيه. بارك الله فيك. توقيع اخوك المدير اكادير. شكرا. مرحبا، شكرا سيدي، بارك الله فيك. انا غنهبط. واخا سيدي. خيل الله خيل الله شتك مبلبل ليا ال live. يلا طلع خيل الله تتا، يلا مرحبا. بارك الله فيك سندس، والله خجلتم تواضعي، والله كنحشم يعني كنخجل. والله الله يبارك فيكم، وفي نفس الوقت كتفرحوني بكلامكم، وهادشي كيخليني نزيد ونزيد نجتهد ونزيد نبحث ونزيد نعطيكم يعني اكثر واحسن حاجة عندي. مرحبا ايوب، مرحبا، وعليكم السلام ورحمة الله. وييه النشاط خير الله، الله الا بارك الله فيك. اهلا وسهلا سي اسامة، منورة بوجودكم سيدي، بارك الله فيكم، الله يخطيكم. يلا le partage les j'aime، راه ال live غينزل لينا، الناس ما داخلينش اليوم حيت على حسب الكره الماتش. حياك الله سي اسامة، حياك الله. مرحبا مرحبا ال patron. هضرنا على بزاف المواضيع السي اسامة، كان دابا كل واحد كيجبد موضوع كنتكلموا فيه، ما عندناش شي موضوع محدد. اليوم اصلا انا ما كنتش غندير live على حساب الماتش، قلت ما الناس ما مسالينش، ولكن ثاني حيت عطيتهم كلمة وداك الشيء قلت ما يمكنش نخليهم ندخل، واخا مع هاد الناس القلال ما كاينش مشكل، احنا غادي يعني نخلقوها غير مع ناس قلال. مرحبا زاهي، والله الا زاهي، واخا الناس قلال زاهي بيكم. زاهي بيكم. كنشكر كل واحد دخل هاد ال live وقال كلمة. ويعني ونور هذا ال live وشرفنا بكلماته الزوينة. كنشكركم بزاف فعلا. السي عبدو، الاسم ديالك باش ما نبقاش نقول لك ما عرفتش، دير غير عبدو هليلي، عبدو هلالي ولا هليلي. مرحبا. هاد السيد هذا دائما كنقولها لكم من الناس القدام، المتابعين القدامى، رجل بمعنى الكلمة، راقي وواعي. حليلي حليلي، مرحبا. دائما كيشرفني بتعاليقه يعني الراقية وكلامه الزوين تبارك الله. كنفرح انا ملي كنشوف شي ناس بحال هكا، والله العظيم كيكون مستواهم عالي كنفرح والله. يعني باقي الخير في الدنيا. يعني هاد المواقع راه ماشي دائما عامرة بالتافهين، والله حتى فيها الناس في المستوى الكبير والله العظيم. يعني ماشي دائما كاين اللي كيسمع تيك توك كيقول لك تيك توك داخلين ليه هذوك، ولا والله العظيم الا فيه ناس تبارك الله امثالكم والله العظيم، وكتشرفوني. وخير الله، اتقى الله، خير الله، اتقى الله، اتقى الله، خير الله. بارك الله فيك فاتيحة، والله إلا شرفتيني انتي بعدا، تبارك الله عليك والله العظيم، كتبداي معايا من الاول حتى الاخر. الشرف لي حتى انا سي عبدو والله العظيم. الا زعما هادشي كنقولو ماشي كنجاملك ولا كنقولو من قلبي الخالص، يعني عرفتوني انا ما عندي، انا بعدا ما عنديش مع المجاملات. واحد الانسانة اللي كي train ديما كيقولوا لي ال train، صادقة حتى النخاع ونيشان. اللي بغيت نقول واحد الكلمة كنقولها، ما سواء زوينة ولا خايبة، غير يعني نختار الكلمات الزوينة. يعني واحد الانسان اللي هذا نقدر نقولها ليه، ما عنديش مشكل، ولكن داكشي زوين كنقولو، داكشي خايب كنقولو. تماما. تيك توك سيف ذو حدين، هي المواقع كاملة هاد كلها بحال هكاك شنطا. تماما اسامة، راك عارفني. الحمد لله والله العظيم. يعني حيت هذاك المحتوى اللي كندير كيجذب ليا غير الناس اللي راقيين، والناس اللي ماشي اصلا ما تيفهمونيش اش كنقول، هذوك الناس اللي دون المستوى heureusement، وهذا كيشرفني، ما كيفهموش اش كنقول كاع، لانه عقليتهم مرض اصلا والله، ما كنعجبهمش بعدا كاع، ما كنعجبهم داكشي اللي كنقول، ما كيفهموش داكشي علاش ما كنعجبهمش، حيت بزاف عليهم داكشي عالي فوق المستوى، فوق المستوى عليهم، ما تنعجبهمش وتيعايروني. هما اللي كيقولوا لك ايوا بدلي ديك الطريقة، هذوك هما اللي ما كتعجبهمش طريقتي، هما دوك الناس، وما كيرضاش يقول لك ما كنفهمكش اش كتقولي، تيقول لك بدلي طريقتك. علاش ما كيفهمنيش؟ ماشي زعما حيت هو متبع دوك التافهات صافي، يعني المستوى الفكري ديالو تلوث، توسخ وهبط، مستواه نازل بزاف. علاش انا كنقول لكم تبعوا الناس الراقيين باش ديما المستوى يبقى طالع. انت متبع هذوك المسخات، حاشاكم وحاشا وجوهكم، ومتبع المسخين، كيفاش بغيتي تفهم داكشي اللي كنقول لك؟ عمرك ما غتفهمو وغتبقى بحال هكاك الا ما نقصتيش، المستوى ديما غيبقى نازل. ولكن الناس، كاين الناس اللي يعني مستواهم يعني المعرفي ولا الفكري يعني على قد الحال ومتبعيني، كاين دوك الناس وتبارك الله والله العظيم الا تعلموه وكيقولوها ليا. هذا والله ما كنجيب هذا الكلام انا من عندي، لا هما اللي قالوا كيتعلموا مني بزاف، ولاو كيدويو بحالي قسما بالله الا ولاو كيدويو بحالي، ولاو كيهضروا بحالي، يعني يستافدوا. هاد الناس كيعجبوني بزاف ثاني، هادو اكثر من الناس الاخرين كيعجبوني. انا كنحس براسي عطيت شي حاجة ودرت شي حاجة. اما دوك الاخرين هادوك هما ما باغينش يتعلموا، هما ما قال لك ما كتعجبهمش طريقتي، شغلهم هذاك. بسم الله. حيت ما يمكنش انا غنعجب كلشي، الا عجبت كلشي راه مشكل هذا. ضروري خاصك الناس اللي كاين، الناس اللي غتعجبيهم وكاين الناس اللي ما غتعجبيهمش، وماشي مشكل. بارك الله فيك، بارك الله فيك السي عبدو، والله الا بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضلكم باش انا وصلت لهذا الشيء اللي وصلت ليه. علاش؟ لانكم كتدعموني بفضل يعني دعمكم ليا وتشجيعاتكم وتصفيقاتكم واحترامكم وحبكم ليا. هذا الشيء باش انا كنزيد وكنزيد وكنعاود نزيد وغنبقى نزيد، يعني غنزيد نتعلم ونبحث ونعطي الكثير الكثير من اجلكم. تستاهل الجنة ونعيمه. هاد السيد هذا نخبر لكم، واخا خير الله، واخا بلاتي تتبان ليا عزيز. دابا حيت ما كايناش حدايا كتقول لي بغيتي، بلاتي عليك. طيب تخبر لكم. شوف اش دير ليا في ال live، دير ليا البلباله، ها البلوكي كخير الله. هاد السيد هذا، واحد نقول لكم واحد، يعني هادي باش تموتيفاو طاقة ايجابية. oui ناشط ومطلع عليا في ال live، ولكن راه في الحقيقة نشط ليا ال live. واحد السيد من الناس الامازيغ، كتعرفوا الامازيغ اللي كيجيو من سوس، من وسط الجبال، وكنعرفوا ان ديك المنطقة مهمشه، المغرب المنسي، كلنا كنعرفوا ديك المنطقة انها كتنتمي للمغرب المنسي. والله الا قسم رقم 8 مجيد هو هذاك. انا صدمني اليوم، داير لي انا مجيد هو هذاك. قلت لكم كتنتمي للمغرب المنسي. الناس تما ما عندهم والو، كيجيو كيصيفطوا وليداتهم لكازا. هادشي كنعاود لكم تقريبا، اش غنقول لكم، في الستينات القرن الماضي، تما في الستينات. المهم جا هنايا، جا صغير، باش بدا، والله العظيم نتوما قولوا الله اعلم، وانا يعني على رقبتي. جا لمدينة سطات، تيبيع النعناع، غير تيدور في الزناقي، في الازقه ديال سطات، كيدور تما تيبيع النعناع بشوية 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 كيبيع، يعني بقى داكشي على قد الحال. وهاد الناس، هاد الامازيغ اللي انا منهم وكيشرفني اني امازيغيه، كيمشيو جنب الحيط. اولا ناس دراوش، ماشي ديال المشاكل، ناس التجارة مزروعة في دمهم، سبحان الله، c'est un don، عطاء. كاين شي ناس ربي كيعطيهم واحد الحاجة كتجي من عند الله، موهبة ولا un don كيتسمى، عطاء ديال الله سبحانه وتعالى عطية ليهم. علاش؟ حيت هما ما كيتباهوش، ناس متواضعين حتى النخاع، ناس ما كيتباهوش، كيبغيو يعيشوا على قد الحال. داكشي علاش كيوصلوا، كيطلعوا وكيصبروا، عندهم ربي عطيهم الصبر، كيبقاو يمشيو بشوية بشوية حتى كيوليو من اغنى الاغنياء. راه هما اللي هازين اقتصاد البلاد حاليا، كلشي كيعرف هذا الشيء. صافي بدا بشوية بشوية هذاك النعناع، يعني واخا خدم فيه ما عطاش داكشي اللي كان هو داير في دماغه. تبارك الله ذكي، ما هو كان يعني طموح بزاف. غيجي من سطات، غادي يجي لمدينة كازا، غيمشي عند واحد الكاوري. ديك الساعة كانوا نصارى بزاف هنا، كانوا باقيين دوك شوية منهم كان باقي. هذاك الكاوري اللي خدم عنده ذهيبي، كيدير الذهب، تعلم الذهب، صناعة الذهب، ماشي كيبيع، الصناعة، كيصنعوا الذهب، كيصنعوا، كيتسمى صائغ، كيصوغ الذهب، كيصوغ صائغ، كيديروا دوك الاكسسوارات و les bijoux كيصاوبوهم. هذاك كان عنده واحد الحانوت صغير بزاف، اش نقول لكم، تقريبا مترو، والله الا مترو اللي فيه، مترو carré يلا الوقفة ديالو. وعنده تاني داك l'atelier دايرو في دارو، الدار غير صغيرة حتى هي، واحد l'appartement يعني متواضعة جدا في حي شعبي متواضع جدا. بدا بحال هكا، بدا كيصاوب داكشي اللي صاوبو كيبيعو. والذهب ديك الساعة كان رخيص، كانوا الناس كيشريوه بالكثرة، حتى دابا باقي الناس كيشريوه، غير هو ديك الوقت لانه كان رخيص. كانوا، انا كنعقل على امهاتنا وكل.